هنبدا مع بعض دلوقتي بحرف الجيم او الحاء او الخاء لما بيجي بعدهم حرف الالف بيتكتب ازاي. هنيجي نقوم عاملين حاجب كده كده، هنرجع تاني كده، نقوم طالعين كده. ادي حرف الجيم او الحاء او الخاء لما بيجي بعدهم حرف الالف. طب لو يجي بعدهم حرف الب او الت او الس، نعمل شرطه كده، نقوم عاملين الحاء كده، نرجع بيها تاني كده وكده، وبعدين نعمل حرف الب كده. جيم او ب او ت او س او دي حاء او خاء، اي حاجه من الثلاثه. تاني لما يجي حرف الجيم او الحاء والخاء بعديها حرف الب او الت او الس، هتبقى كده. بنعمل شرطه كده ونلف عليها دوران كده لحد ما نوصل لحد السطر، وهنا يبقى اعلى من السطر شويه. بعدين نيجي كده ونكسر حته كده، ونيجي نطلع بدي كده ونعمل سنه صغيره هنا كده، نقوم لافين كده عاملين كده اهو. تمام، دي كده الاصح، دي هوجه سنه كده لكن هو اصح كده. نعملها لاخر مره اهو، خرطه كده اهو، وكده وكده وكده، نصر او خليها حب. طب لو حرف الجيم هيجي بعديها حرف الحاء او الحاء هيجي بعديها جيم، مثلا كلمه حج، نطلع بقى فوق شويه عن السطر كده، نقوم عاملين كده برضو اهو كده، ونازلين كده، نقوم راجعين كده كده خط مستقيم كده، ونيجي من هنا كده نقوم راجعين وعاملين بقى حرف الجيم او الحاء والخاء زي ما كنا بنعمله الاول مفرد لوحده اهو، نفس الشكل اهو. حج، اكتبها تاني اهو كده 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 كده. طب لو بدل ما حجه واحده هتبقى كذا حجه، هتبقى حجج، يعني حرف الحاء بقى دي 2 حرف جيم، هتبقى ازاي؟ هنطلع بقى فوق اكتر كده، ونيجي هنا كده، ده يخرج بره دي كده شويه، كده ترجع تاني كده، ودي تبقى قبل دي كده بشويه، كده ترجع كده، هنعمل كده واضحه كده. تاني نطلع كده فوق السطر اهو، نعمل كده، وبعدين نرجع كده، دي تعدي دي شويه، وبعدين لما نرجع دي تبقى قبل دي بشويه، وكده نرجع تاني كده تبقى بعد دي بشويه، وكده تيجي كده قبل دي بشويه، وهكذا، يعني كأنك نازل كده ايه ناحيه الشمال كده، وبعد كده تيجي هنا كده وتقوم لافف بقى الجيم بتاعتك العاديه اللي انت بتعملها اهو كده كده. دي جايه مش مظبوطه شويه اهو. طب نيجي لحرف الجيم مع حرف الدال او الزال، نفس الفكره هنا بالظبط كده اهو، بتبقى كده كده، ونطلع كده بس نميله سنه كده، ونيجي من هنا كده نقوم عاملين حرف الدال كده تاني كده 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 كده، جد مثلا. طب لو جيم بعدها ر هتبقى كده او كده او كده او كده. ليها كذا شكل. طب لو بعديها حرف السين هتبقى كده كده كده، ونيجي هنا نعمل حرف السين كده تاني اهو، حس مثلا اهو كده كده، دي حرف السين اهو اهو، خليها حس. طب حرف الصاد نفس الفكره اهو كده، نعمل الصاد كده اهو اهو، ادي الكاسه بتاعت الصاد اهي كده. تاني حرف الحاء اهو، نطلع كده سنه، نعمل الصاد كده تبقى مقربه للحرف الاول الحاء كده اهو، ونطلع كده وننزل بقى زي ما بنعمل الصاد عادي اهو. طبعا صاد او ضاد، ودي جيم او حاء او خاء. حرف الطاء اهو
كده نفس الكلام، نعمل كده وكده. حرف الطاء او الظا اهو، حظ. تاني اهو كده كده، ادي حرف الظا او الطاء اهو كده، او خط، بلاش يا عم حظ، خليها خط. طيب مع العين او الغين يبقى كده اهو كده، تاني اهو كده، نرجع تاني كده ونطلع كده، ومن هنا وملفين لفة العين كده، نيجي بقى عاملين تحت الكاسة بتاعتها كده اهو. عين او غين. طب نيجي للفه اهو كده كده وكده، ونطلع نعمل 8 كده مفتوحة شوية اهو. تاني حرف الفه، ادي حرف الحاء اهو وكده، ونمد دي شوية، وبعدين نقوم عاملين ال8 دي كده مفتوحة كده، وبعدين من هنا كده نقوم راجعين كده. خوف مثلا. طب القاف اهو، حق مثلا، كلمة حق اهو كده كده، نخلي دي تبقى قريبة أوي من دي كده اهو، وننزل كده شوية، نعمل الكاسة بتاعت القاف اهو، حق. تاني ح قاف اهي كده كده. طب حرف الكاف، فاكرين حرف الحاء مع الألف نفس الفكرة كده اهو كده، وادي حرف الكاف كده اهو. تاني ما بنعملش بقى زي ما كنا بنعمل هنا كده كده ونرجع كده، لا احنا بنعمل حاجب كده على طول اهو كده، نرجع بيه تاني كده ونطلع كده ونعمل كده. طب لو الحرف اللام نفس الفكرة بالظبط اهو كده كده، نطلع كده وننزل باللام كده، يلا مثلا. طب لو حرف الحاء مع الميم تبقى كده اهو كده كده كده، مثلا حاء جيم او حاء او خاء مع الميم. طب ممكن شكل تاني اهو كده وكده. طب ممكن شكل تاني، ممكن اهو كده كده وكده. طب ممكن شكل تاني، ممكن اهو كده كده كده. زي ما خدنا كده في الفيديو اللي فات حرف الب مع حرف الميم، وكان كذا شكل لحرف الميم، برضه نفس الكلام، وده هيتكرر معانا في كل الحروف بعد كده. حرف الميم يبقى ليه كذا شكل. ناخد بقى حرف الحاء مع حرف النون، ادي كده حرف الحاء كده، ونعمل حرف النون كده، جن مثلا، مشيها جن. تاني كده الشرطة دي كده، ونطلع كده ونلف تاني كده، ونرجع تاني كده، ونقوم عاملين كده. طيب لو مع حرف اله هتبقى كده، فاكرين حرف الحاء مع الالف او مع اللام او مع الكاف هيبقى نفس الكلام. لو حرف اله بعد كده في اخر الكلام هتبقى نفس الكلام كده كده، ونطلع كده ونعمل حرف اله كده. تاني ما بتبقاش بقى كده، لا بتبقى حرف الحاء كده، نرجع تاني كده ونطلع كده ونعمل الهي بتاعتنا كده اهو، يبقى شكلها كده. دي كده غلط. طب لو حرف الواو لا، نرجع بقى تاني للشكل ده كده وكده، والواو بتبقى داخله تحت الحاء كده حاجه بسيطه يعني، وكان نرجع بقى نلفها كده تاني اهو كده كده
طب الحاء مع اللام الف، طبعا بعد الحاء في صاعد، الالف صاعد اهو، يبقى كده وكده وكده. نيجي من هنا كده وعاملين كده. ده اللي احنا عايزين نعرف حرف الجيم، ان لما يجي بعدها اي حرف غير صاعد بتبقى كده. طب لو حرف صاعد بتبقى كده على طول. نرجع بقى نطلع على الحرف الصاعد كده. ادي حرف الجيم والحاء والخاء مع اللام الف. طب لو حرف الخاء مع الياء اهو كده، ده حرف نازل فتبقى كده. وحرف الياء اهي كده. تاني اهو، ده مش حرف صاعد، ده حرف عادي، فيبقى كده وكده كده. كده احنا خدنا حرف الجيم والحاء والخاء مع كل الحروف.